قبل كل شيء كنشكروا الصحافة وكنشكروا الناس اللي حضروا وكنشكروا المهم كيفاش دازت الدوره. حنا كنعاودوا نرجعوا لهذا الشيء كامل، الناس اللي تيمثلوا الجماعه، الناس اللي تيمثلونا، الممثلين ديالنا اللي كيشوفوا تهيئة المركز كيفاش دايره، المشاكل اللي كاينه في تهيئة المركز، كيشوفوا الميزانيات اللي تيصوتوا عليهم ما تيدوزوش لمدة دابا 3 سنوات او اكثر، ما تيدوزوش الميزانيات، المشاريع تيصوتوا عليهم بالاجماع كي كتسمع وما تيدوزوش. شنو خصنا نشوفوا المشكل فين كاين؟ الا كان مشكل في هاد الناس، في هاد الرئيس يتبدل، كان مشكل فيهم كاملين يحيدوا كاملين، ولكن المشاكل كاينه بزاف. شوف دابا ما كاين لا تنمية لا حتى شي حاجة في هاد الجماعة. هاد الجماعة كتحتضر الناس ديالها هما الضحايا. كاينه 58 دوار، كاينه 20,000 نسمه اللي كتواجد في هاد الجماعة، وما كاينش شي واحد اللي تينوض تيهضر. طرقان في حاله يرثى لها، ما كاينش شي طريق في هاد 58 دوار اللي هي تدوز منها بالسيارة ديالك، بموتور ما تدوش. 58 دوار ما كاينش اللي كيهضر، ما كاينش اللي تيجي، حتى المواطن اللي تيجي تيصوت ربما ما عرفناش كيفاش داير، واش كيشد، ما كيهضرش مع المسؤول ديالو. حتى في المسؤول اللي داير في الجماعة دون المستوى، ما تيعرفش تيفتتح جلسه، تيجي تيمثلنا هنا في هذه الجماعة تيضحكوا علينا. كانت واحد الملاعب كانوا مبرمجين، ما تبرمجش شي ملعب. كانت فرقه ديال الكره هما حيدوها دابا، ما خرجوش لها الدعم لمدة 5 سنوات. كاينين، ومع العلم بان اخر مع الحاضرة اسفي، يعني مشاكل كثيرة في هذه الجماعة. كنطالبوا من سيدنا جلاله الملك، وكنطالبوا من السيد العامل يدير شي التفاته لهذه الجماعة هذه، ويشوف يشوف من حال هاد الناس. راه مساكن هاد الناس ديال الجماعة سعد راه مساكين، كيعانوا في الشتاء، تجي طول في الشتاء التلاميذ كيفاش كيمشوا في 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 السيارة ديال النقل المدرسي. 90 واحد الشيفور كوبري مسين على عقد بانهم يفوت واحد العدد وهما مشارجين، وما يقدش يهضر. المازوت كنهضروا، الصيانة ما كايناش في الطوموبيلات. تجي تشوف الطوموبيلات ما خاصهاش تهز حتى الحيوانات حاشا، وتيركبوا فيها تلاميذ ارواح. شي نهار شحال من مرة تيمشي الشيفور تيطير ليه، كيقرب يطير ليه البنو، وهاز 90 واحد. مشاكل في هذه الجماعة والناس ما تتهضرش، ما كاينش اللي تيهضر. اي وكاينين جمعيات وجمعيات ما تينوبوش، ما كيهضروش، بحال ما عرفناش واش مشريين، ما عرفناش. يعني هاد كنطالبوا من السيد العامل وصاحب الجلاله محمد السادس يشوف من هذه الجماعة. والله هذه الجماعة اللي يجي يشوفها شي واحد براني، تجي شي قافله من شي بلاد اخرى، لا غتقول لك ما تتعيش في المغرب هذه الجماعة.